يا مساء الجمال. النهارده بقى هنعمل وصفه تحفه. انا بنتي جت قالت لي يا ماما انا جبت القشطوطه من بره ب50 جنيه وطلعت طعمها تحفه. قلت لها ب50 جنيه؟ ازاي ب50 جنيه؟ قلت لا، ده هي اصلا يعني مقطعه الدنيا على اليوتيوب. طب ما احنا نعمل الوصفه ونشوف هتطلع حلوه ولا لا، بدل ما نشتري كل واحد طبق ب50 جنيه، غير الزحمه بتاعه بلبن، وغير ان هي في البيت هتبقى احسن واوفر بكتير. فقلت خلاص انا لازم أنا اعمل القشطوطه. شوفوا بقى النهارده عملت القشطوطه وطلعت كمان بعد ما بنتي دقتها قالت لي يا ماما دي احلى من اللي بره، جميله جدا والوصفه تحفه بجد. عملت كل التفاصيل، حتى كيكه الاسفنجيه عملتها في البيت واقول لك على كل تفاصيلها وبالكوبايه وبالجرام. يلا معايا بقى تابعوا الفيديو وشاهدوا الفيديو للنهايه علشان خاطر تعرفي تعملي القشطوطه لاولادك في البيت ازاي. انا ما رضيتش اجيب لها اطباق مخصوص زي ما ماما بيعملوا على اليوتيوب، قلت لا انا هعملها في البولات الموجوده عندي عشان نوفر. امال احنا هنوفر ازاي لما اروح اشتري طبق ب6 جنيه؟ يبقى انا كده ما بوفرش. تابعوا بقى معايا الفيديو وشوفوا ايه التفاصيل. اول حاجه كده انا خلاص عملت الكيكه الاسفنجيه وهصبها في قلب الصينيه دي. كيكه الاسفنجيه اللي انا عملتها عباره عن ايه؟ عباره عن كوبايه كوبايه ما فيهاش حليب طبعا، دي كيكه اسفنجيه. كوبايه دقيق بما يعادل 150 جرام. تمام، كوبايه دقيق بالكوبايه المعياريه. تمام، هنجيب كوبايه دقيق وهنحط عليها 3 بيضات، كل ده بدرجه حراره المطبخ، وهنحط عليها مع نص معلقه صغيره بيكنج باودر، ونص وهنحط معلقه صغيره محسن جل. محسن الجل ده بتلاقيه عند اي عطار، هتقولي له عايزه ب5 جنيه محسن جل، هيديكي كده حته في كيس تاخدي منها معلقه صغيره وتحطيها. الكلام ده كله انا حطيته في العجان، وحطيت كمان معاها آه نص كوبايه سكر. سكر اللي هو العادي بتاعنا خالص، اللي هو الحبيبات، بس حبيبات ناعمه ويكون ايه بيضه علشان ما تبوظتي وما تخرستي في الاسبونج. وكل المقادير دي كلها، ومعايا كمان رشه فانيليا، يبقى 3 بيضات، رشه فانيليا، معلقه خل كبيره، نص كوبايه سكر، كوبايه دقيق ابيض. وكمان حطيت 100 جرام ميه، اقل من نص كوبايه الميه، بحوالي معلقتين. كل ده بدرجه حراره المطبخ. وحطيت كل المقادير دي كلها في العجان وضربتها لغايه ما بقت معايا بالشكل ده، لغايه ما تبقى معاكي كده عامله زي الكريمه. او ممكن برضو مضرب الكهرباء لو ما عندكيش عجين. تمام. تمام. ممكن بقى لو انتي مش عايزه تعملي الكيكه الاسفنجيه في البيت، هتجيبي ربع كيلو دقيق سبونج وهتحطي عليه 3 بيضات، وهتحطي عليه ربع كوبايه ميه، وهنحط عليه فانيليا ومعلقه خل صغيره، وهنحطهم برضو في العجان او في مضرب الكهرباء، وهنضربهم كويس جدا، وهننزل بيهم في الصينيه. انا عملتها هنا في صينيه كبيره. انت عايزه تعملي صينيه اللي هي الصينيه الوسط بتاعه الالومنيوم، اللي هي المربعه، مفيش مشكله براحتك برضو، هتطلع معاكي نتيجه هايله جدا. نحطها في الفرن على درجه حراره متوسطه، اللي هي بنخبز فيها الكيك والبسكوتات والنواعم عموما يعني. هتاخد معايا في الفرن بالظبط، خدت معايا بالظبط نص ساعه في الفرن، ما فتحتش عليها خالص غير بعد النص ساعه، ولقيتها استوت زي ما انتوا هتشوفوها دلوقتي بعد ما نيجي نطلعها ونبدا نسقيها ونبدا نعمل بقيه الخطوات اللي معانا. انا هنا بسويها كويس في الصينيه، وبعدها بحطها زي ما انتوا شايفين كده. ما شاء الله السبونج طالع تقيل وحلو زي الكريمه بالظبط، وابيض وفاتح خالص ازاي، وان شاء الله هيطلع زي الفل معانا باذن الله. وزي ما قلت لك لو انت مش عايزه تعملي السبونج كده بيتي، اعملي هاتي دي سبونج جاهز برضو، ده هتلاقيه عند العطار. بس الحكايه مش مستاهله، واحنا دايما بنقول ايه، احنا بنوفر وهنعمل الوصفه اوفر من بره، فنعمل ايه، نعمل السبونج في البيت. تمام. ولو عايزين السبونج بالتفاصيل ان شاء الله ننزل لكم فيديو بيه لوحده، عشان بس ما اطولش عليكم الفيديو ده. هنحط بقى السبونج في الفرن. دي اول حاجه انا هعملها السبونج. بعد كده هعمل ايه؟ هعمل الرز بلبن. طبعا كلكم بتعرفوا تعملوا الرز بلبن لانه سهل جدا ومش محتاج اي تفاصيل، غير بس التكات اللي ممكن ايه انا اعملها انت بتعمليهاش، انت تعمليها انا ما اعملهاش كده يعني. فانا جبت كيلو حليب. اول حاجه نقعت نص كوبايه رز في 3 كوبايات ميه، وبعد كده حطيتها على النار تستوي لغايه ما الرز اتسلق. وبعد كده نزلت عليه بكيلو الحليب، ونزلت معلقه كريم شانتيه، معلقه لبن بودره، 5 معالق من النشا، وقلبتهم كويس قوي كلهم مع بعض لحد ايه ما استوى. صبيته في الاطباق وحطيته في التلاجة علشان يسقع. يبقى انا كده خلصت الكيك الاول، وبعد كده بعد الكيك الرز بلبن. نيجي بقى لتالت خطوه، الخطوه التالتة اللي هي معايا كوبايه ونص حليب،
حطيت عليهم حوالي 3 معالق او 4 معالق قشطه كبار. انا ما عنديش قشطه من وش اللبن، يبقى هجيب علبه قشطه من اللي بتتباع جاهزه هحطها كلها. طيب يعني قشطه اللبن يا قشطه من اللي بتتباع جاهزه، وهحطها على كوبايه ونص حليب، وهدمجهم مع بعض كلهم كده بالهاند بلندر او بمضرب السلك لغايه اما يختلطوا كلهم مع بعض وتبقى عامله زي الكريمه كده. يعني ايه، حليب تقيل. تمام، يبقى حليب تقيل. وحطيت كمان معلقتين سكر علشان احلي الكريمه بتاعتي اللي انا هحطها على القشطوطه. عشان كده هم سموها قشطوطه، علشان اللبن اللي بالقشطه اللي احنا بنسقي بيه الكيك، بنسقي بيه الكيك. بصوا بقى هنا الكيكه بتاعتي طالعه اسفنجيه زي شايفين، وبيضه وفاتحه جميله جدا. انا طبعا ايه قطعت منها الطروف، وطبعا ما رميتش اي حاجه، اي حاجه قطعتها انا عملت بيهم اطباق، اقول لكم بعد كده انا عملت بيها ايه. المهم بعد ما قطعت الطروف بقى حطيتها في صينيه تانية عشان اعرف ان انا اسقيها واظبطها. اديت لها كده ايه، عملتها بالخله، فعملت فيها فتحات كده، وابتديت ان انا اسقيها بالمكون اللي احنا عملناه، الحليب والقشطه والسكر. هسقيها كلها بقى بالكميه كلها اللي معايا، اللي هي كوبايه ونص. هيفيد حوالي كده بس معلقتين 3، مش هحطهم عشان عايزه احطهم على الكريم شانتيه اللي انا ايه هعمله. تمام تمام. زي ما انتوا شايفين كده انا هفضل بقى اسقيها لغايه اما واسيبها. بعد كده هي هتشرب كل الحليب ده، وهتبقى بقى طعمها تحفه بقى، تحفه جوسي كده وجميله. هي اصلا القشطوطه بتتباع يا اما الكيكه لوحديها متسقيه بالقشطه كده وعليها كريم شانتيه من فوق والفواكه او المكسرات، يا اما بالرز بلبن. فانا عملت الاثنين، انا عملت بالرز بلبن وعملت قطعه واحده بس قشطوطه من غير اي حاجه، وكان طعمها تحفه برده. تمام، بس عجبني اللي بالرز بلبن اكتر. تمام تمام. فطبعا دي اذواق، فانت هتجربيها واكيد هيفيد منك قطعه من الكيك، فممكن تجربيها لوحدها وتشوفي طعمها عامل ازاي. بعد كده بقى احنا هنركن الكيك على جنب، اللي هو اللي بعد ما سقيناه بالحليب هنركنه على جنب، ونبدأ بقى ايه نعمل الكريم شانتيه بتاعنا. تمام. الكريم شانتيه بتاعنا بقى عبارة عن ايه، انا عملت كوباية كريم شانتيه، حطيت عليها كوباية مية. يبقى انا حطيت الاول كوباية مية متلجة. تمام. وحطيت معاها حوالي كده 3 معالق او 4 معالق من السكر، اللي هو السكر والحبيبات العادي، وحسب حبك للسكر طبعا. وبعد كده وحطيت معاها كمان اللي هو معلقتين لبن بودر، وحطيت قطعة من الشوكولاتة البيضة تكون سايحة شوية كده علشان ايه تختلط مع المضرب كويس. وهحط كمان معلقتين الحليب اللي انا سبتهم من تسقية الكيك اللي هم عليهم القشطة. وبس كده هضرب دول كويس قوي مع بعض، وبعد كده هبدأ احط كوباية الكريم شانتيه لغاية اما تتكون معايا. اسيبها بقى اضربها شوية كده لغاية اما تجمد معايا ويكون معايا الكريم شانتيه. بس بعد كده بقى حطيت كده في كيس حلواني. تمام، ضربتها كويس وحطيتها في كيس حلواني، وهبدأ ان انا ايه اضيف طبقة على الكيك اللي هي مسقيه بالحليب. شايفه هي كيكه شربت كده الحليب، هي لازم تبقى متغرقه، يعني انت تدوسي ايدك كده عليها زي ما انا وريتكم كده في الفيديو، إيه تلاقيها كلها متغرقه في الحليب والقشطه. تمام. هنحط بقى احنا كده الكريم شانتيه من فوق زي ما انتوا شايفين كده. ايوه، هفضل بقى رايحه جايه بيها كده لغايه اما املى كل الكيك كده خالص بالكريم شانتيه. وبعد كده هجيب سباتيولا او السكرابر بتاعي وابدا ايه ان انا اسويها كويس قوي، وبعدين هنشوف هنعمل ايه بعد كده. كيس حلواني بقى عندك او كيس تلاجة، حتى لو مش عندك كيس حلواني، وتبدأي تعملي فيه كده فتحة، وتبدأي تحطي الكريم شانتيه زي ما انتي شايفة كده. لو انتي بقى وصلتي معايا لحد هنا في الفيديو يبقى انتي الفيديو عجبك، وان شاء الله تستفيدي منه باي حاجة. لو انت جديده معايا في القناه ولسه ما اشتركتيش، اشتركي علشان القناه تنور بيكي والقناه تكبر وتنضمي لعيلتنا الجميله. ولو انت من متابعيني المحترمين، حط اللايك الجميل بتاعك والكومنت الحلو عشان تشجعيني، وقولي لي ايه رايك في القشطوطه، وايه رايك ان انا ما جبتش علب للقشطوطه ووفرت تمن العلب اعمل بيها حاجه تانية. انت ايه رايك في الموضوع دوت؟ واكتبي لي بقى في الكومنتات رايكم ايه، واللي هتجرب القشطوطه وتطلع معاها جميله وحلوه برضو تكتب لي في الكومنتات ان هي جربتها وعجبتها جدا الوصفه. واللي عايزه الكيك الاسفنجي
بس لوحده تكتب لي برضو في كومنت، وانا هنزل لها الكيك الاسفنجي لوحده، واللي عايزه الرز بالحليب برضو لوحده انا هنزله لها في فيديو لوحده. تمام. يعني لو في حد يعني ايه عايز مثلا تكات معينه، او عايز ازاي يطلع رز باللبن كريمي وقشطي، تقول لي برضو في الكومنتات وانا هنزل لها الرز بالحليب. انا بقى هنا كده خلاص زي ما انتوا شايفين كده. بساويها بقى خلاص، يعني ايه علشان تبقى شكلها حلو كده. احنا لسه هنعمل طبقة تانية، اللي هي بقى هنعمل ايه، قال يعني بقى شبه الايه اللي هي القشطوطة اللي بتتباع عند بلبن، اللي هي اقرب حاجة للشكل. تمام. انا بس عملتها بشكل عشوائي برضو، مش بنظام بقى واللي هو بايه بالحذافير بقى والدنيا والبتاع، لا يعني عملتها بس ايه مش بشكل عشوائي. فانت ممكن تعمليها كده برضو بشكل عشوائي وهتطلع معاكي تحفة. والمهم ان هي طعمها كمان ملوش حل. انا حطيت بقى عليها ايه قطع من المانجا، بس المانجا دي كانت متفرزة عندي. تمام. بس بالقطع بالمانجا ما عجبتنيش قوي، عجبتني الساده اللي من غير مانجا. فانت طبعا ايه الحاجه دي ترجعي لك، لو انت حابه فواكه عليها او حابه من غير فواكه. هي بتتباع اصلا بفواكه، بمكسرات، بصوصات برضو، اي صوص شوكولاته او كراميل او حاجه. انا حطيت برضو في واحده حطيت فيها صوص اللي هو ايه مربى الحليب. دي كانت طعمها تحفه بصراحه، احلى من اللي هو بالمانجا. والبالمكسرات كمان ممكن تلاقيها تبقى حلوة جدا احلى من اللي بالمانجا. فانت طبعا دي كلها ذوقيات، فانت هتشوفي ايه ذوقك ايه في الاكل، او انت بتحبي ايه وهتعمليه. بس انا عن نفسي ما عجبتنيش اللي بالمانجا، وعجبني اكتر اللي بصوص الكراميل او بصوص مربى الحليب وبالمكسرات. هنا بقى هنا شايفين انا جبت هنا رز بلبن، وزي ما انتم شايفين شكله عامل ازاي كريمي كده وجميل. حطيت القطعة فوقها. بصوا هي القطعة يعني واخدة ايه الطبق الرز بلبن كله. تمام. وهحط دي كمان على طبق تاني. شايفين الكيكه بقى عامله ازاي وفاتحه وجميله ازاي، او طعمها تحفه كمان. هنا بقى لقيت دي يعني ايه اللي هي تبقى عريضه قوي مش هتتحط في الطبق، فقلت اشيل منها قطعه. وطبعا القطعه دي احنا مش بنرميها زي ما انا قلت لكم قبل كده، القطعه دي ما بنرميهاش. انا عملت ايه بقى بالقطع اللي انا شلتها الاول من الكيكه اللي هي مش مسقيه؟ عملت ايه، حطيتها في اطباق. جبت طبق كده وحطيت من تحت كريم شانتيه، وبعدين بقيت حاطه طبقه من الكيك، وبعدين طبقه كريم شانتيه، اللي هي زي الكبات اللي بتتباع في عند الحلواني كده. بيبقى بواقي الكيك برضو بيبقى حاطط عليه كريم شانتيه، بيبيع كوبايه مثلا ايه برضو بالشيء الفلاني يعني. فانت ايه تعمليها في البيت لكل واحد كوبايه كده هتبقى حلوه، او كل واحد بوله صغيره تحطي طبقه كيك وطبقه ايه كريم شانتيه. حتى المسقيه دي ممكن برضو تعملي فيها كده، وتحطي لو في حاجات او بواقي منك انت قطعتيها مثلا وعايزه تعملي زي ما انا عملت كده، برضو دي ايه تعمليها برضو ايه كبات. انا هنا زي ما انت شايفه بقى بعمل ايه الشكل يعني المتعارف عليه، اللي هي بتبقى فيه ايه بلبن. انت ممكن تسيبيها بالشكل ده وما تحطيش اي حاجه، ممكن تحطي شويه مكسرات وخلاص. لو انت ما عندكيش اي صوص موجود عندك في البيت، هي اصلا كده طعمها تحفه. طب لو انا بقى عايزه احط واعمل زي بلبن بالظبط واحط مكسرات وصوصات، ممكن تحطي صوص لو عندك نوتيلا هتزودي، بس هتعمليها على حمام مائي كده بس، وتمسكيها في كيس حلواني وتمشي عليها وتعملي بقى كده تغرقي كده الكيك بالنوتيلا، او بصوص الكراميل، او زي ما انا قلت لك ايه باي حاجه يعني فاهمه. اي صوصات عندك موجوده هتعملي بيها. هنا بقى انا جبت بقى ايه خلاص انا بعت بقى اللي انا زوقته، فقلت خلاص انا هعمل باقيين ايه في قلب الصينيه، وبعد كده اشيلهم جاهزين على طول وخلاص. مش هقعد اعمل ايه واحده واحده كده في البتاع. زي ما انتوا شايفين كده انا بزوقها ايه اي حاجه يعني مش بصوا انا بعملها في الاول اهي زي ما انتوا شايفين كده، عكس يعني تعمليها عكس تطلع معاكي برضو ايه كويسه. لو افضل لو عملتي الصينيه كلها مره واحده وبعد كده قطعتيها، هتطلع معاكي بقى كلها ايه مظبوطه شكل واحد يعني. بس كده انا خلاص بقى خلصت كل الكميه زي ما انتوا شايفين. ودي الواحده الوحيده اللي فضلت في الطبق في الصينيه، دي اللي انا هعملها يعني هحطها كده في طبق لوحدها، وهتبقى دي القشطوطه اللي من غير حليب من غير رز بالحليب يعني، هي بتتباع كده. هنا بقى وانا بحط قطع المانجا بصراحه ما زودتش فيها قطع المانجا وخفت لحسن تكون يعني مش حلوه قوي فما تعجبش حد، فحطيت قطع صغيره ما زودتش فيها كتير. هي عجبت ولادي بالمانجا عشان هم طلبوا كتير، فانا حطيت لهم كتير.
حسب بقى ايه الاسباب، يعني ممكن تجربي واحد كده بالمانجا وتشوفي هتعجبك ولا لا. حاسه ان هي ايه بقت تقيله بقى بكل الحاجات دي. لكن لو شويه مكسرات او اي صوص كده هتحطيه هيبقى ايه احلى. دي بقى مربى الحليب دي انا ايه حطيت لها معلقه ميه بس كده وقلبتها، وبعد كده حطيتها ايه في الكيس ده وبس. وزي ما انتم شايفين كده خلصنا القشطوطه، وطلعت قشطوطه فعلا وطعمها حلو جدا. بس ما تستحقش ان انت تروحي تقفي عليها طوابير وتروحي تشتريها من بره، وانت تقدري تعمليها في البيت بمكونات سهله وبسيطه. واشوفكم على خير في فيديو جديد.